هو ممكن لاعب بيتوقف ويزوغ ويرجع يلعب عادي في نفس البطولة اللي اتوقف فيها؟ الكلام ده ممكن. فين؟ في مصر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في حلقة جديدة مع وائل الإمام. طلع امبارح في قناة النادي الأهلي محمد فارس، عمل حلقة ممتازة جدا واتكلم عن إيقاف دونجا المسكوت عنه. إيقاف دونجا اللي بعد الفضيحة اللي عملوها في مباراة السوبر في الإمارات، واعتدوا على فرد الأمن هو وعبد الواحد السيد ومصطفى شلبي. ولما حصل كده الدنيا قامت واتحبسوا هناك، وقصة كبيرة، واتحاد الكرة كان خد قرار في الوقت ده بإيقاف الثلاثي. طبعا احنا مش هيهمنا عبد الواحد السيد ولا هيهمنا مصطفى شلبي لانهم خارج البطوله. اللي يهمنا هو دونجا. دونجا لاعب نادي الزمالك اللي المفروض هيشارك في البطوله. لغايه ما حوار النادي الاهلي طلع، والقناه النادي الاهلي طلعت واللي قاله فارس طلع، كانش حد بيتكلم خالص في الموضوع ده، ولا حد بيتكلم في السكه دي نهائي، ولا حد جايب سيره، والكل ساكت. بس اول ما طلع الكلام وبدأنا نكتب، بدأ يخش الصحفيين الزملكاوية يقولوا لك ايه؟ يقولوا لك مفيش ايقاف وصل لنا، احنا ما حصلناش حاجة، الكلام ده كلام فارغ. هو انتوا بتعتمدوا على ايهاب الكومي اللي معرفش ايه وسوى ايه وقصته ايه يا ابني ايه علاقة ده بان في ايقاف وصل ولا ما وصلش، او الحاجة حصلت ولا ما حصلتش؟ في حاجة، دي حاجة تمت وتم معلنة. ازاي عاوز تقنعني وتقنع نفسك بكده؟ فخلينا اديكم بعض الدليل على الكلام اللي انا بقوله. دخل لي امبارح وفي بوست الاستاذ عمرو جاب الله الصحفي الزملكاوي، وهو راجل محترم بالامانه، دخل رد عليا في البوست اللي انا كتبته على دونجا، وقال لي الاتي، وده اللي كان بيتم الترويج ليه في ازمه دونجا، عشان بس ايه ما نقولش ان الكلام كلام على الفاضي وكلام في الهوا وانه ما حصلش. رد الاستاذ عمرو جاب الله على البوست بتاعي بكلمه ان اللي انا كتبتها، اللي هو يا خبر بفلوس في الاخر. فقال لي يا خبر بفلوس ليه؟ هنا هات ورقه واحده وصلت الزمالك بعقوبه دونجا. هو في نادي في الدنيا هيعتمد على عقوبه لاعب من وسائل الاعلام؟ امال عملها مراحل التماس وتظلم ليه؟ مفروض لو في عقوبة كان يبقى بيختار، ولا ده ما حصلش مع كهربا لما اتعاقب ب 12 مباراة والتظلمات قررت تخفيضهم. طبعا العقوبتين مش علاقة بقصته، هو بيتكلم ان العقوبة ما وصلتش، وبعدين بيقول ان العقوبة تم تخفيضها، او يعني انت مش فاهم هو يقصد ايه. فالمهم بعد الكلام ده على طول نزل ايهاب الكومي بالصدمه، وهو رجل يتم احترامه وبشده، لكن كان ممكن يعمل مش شايف، ممكن يسكت ويكبر دماغه ويسيب الدنيا بقى تتحل لوحدها. ولكن الراجل رد بشكل قوي جدا على صفحته، وقال الحاجه الاهم بالنسبه لي، واللي بدات تعمل زعزعه وهزه في اتحاد الكوره اللي كان ساكت خالص. وهقول لك هو قال ايه ها دلوقتي، ورجعوا في كلامهم قالوا ايه. ايهاب الكومي نزل على صفحته وقال بخصوص عقوبات السوبر بتاريخ 31 من شهر اكتوبر 2024 تم ارسال العقوبه الخاصه بمباراه السوبر لنادي الزمالك. اذا اللي قاله عمرو جاب الله مش حقيقي، العقوبه وصلت لنادي الزمالك. وتضمنت العقوبات التي اقرتها لجنه المسابقات بالاتحاد المصري والخاصه بالكابتن عبد الواحد السيد وعماد دونجا ومصطفى شلبي، الى جانب تغريم نادي الزمالك 20,000 جنيه. لا ادري سببا لهذا اللغط في هذا التوقيت. ارجوكم الامر لا يتعلق بالزمالك او الاهلي، فقط اوضح الحقيقه وما تم اقراره من في حينه. ده اللي قاله ايهاب الكومي، اللي هو كان عضو في اتحاد الكوره. احنا مش جايبين واحد من الشارع، هي القصه مش قصه وسائل الاعلام يا عمرو، ده عضو في اتحاد الكوره، مش واحد عادي، ده واحد شاهد على العصر وشاهد على الواقعه. خرجت تسريبات خلال قبل ما ايهاب الكومي ينزل الكلام ده من اتحاد الكوره عن طريق الحلوين بتوعهم بقى، الايه اللي فقالوا لك ايه، احنا ما عندناش معلومه على الكلام ده، والخطاب الصادر ده ما حصلش، واحنا ما نعرفش اي حاجه على الموضوع ده، اللي هو الطرمخه اللي كانت هتتم واللي انا بتكلم عنها. طيب بعد ما نشر ايهاب الكومي الورقه دي، نشر حاجه تانية في منتهى الاهميه.
ودي بقى الضربة القاصمة اللي ما تخليش اي حد بيفكر في اي حاجة او اي لعب ينكرها. نشر خطاب الايقاف المرسل للزمالك، اهو الخطاب. نشر الخطاب، والخطاب مختوم من اتحاد الكوره ومرسل للزمالك، واللي عامله طبعا مدير التنفيذي وليد العطار، اللي طبعا بيقول لك ان هو ارسله بالميل. بعد ما الخطاب ده طلع على طول طلع كمان حاجه مهمه نسمعها مع بعض. لو انت عندك مشكله مع ايهاب الكومي وايهاب الكومي بيزور لا سمح الله ولا حاجه، ولا انت شايفه راجل غير محايد، فنيجي للاهم وهو جمال علام اللي جابه ابو المعاطي زكي في فيديو الفجر بتاعه. فنشوف نشوف جمال علام قال ايه. القرار اللي صدر واللي نشر الخطاب بتاع الاستاذ ايهاب الكومي. لا بص، احنا اللي حصل هناك طبعا ومفيش حد كان في مصر كلها موافق على اللي حصل، بس العقوبه لما بتتاخد على لوائح، يمكن حتى لو أيوة. الجواب اللي انت قريت فيه طبقا للوائح معينه. قال لك البند 3 من قائمه العقوبات. تقرير الحكم ما اتكتبش فيه، اتكتب في تقرير المراقب، وتقرير المراقب اتخذ بيه وطبق عليه طبقا للوائح في لجنه المسابقات، وطلعت عقوبات ايا كان. خلصت، اتاخد بتقرير مراقب المباراة وطلعت عقوبات. ده كلام جمال علام بقى، راس الهرم في الاتحاد الفاشل اللي فات، اتحاد الكوره، اللي بالمناسبه الزملكاوي جمال علام الزملكاوي بيقول ان طلعت العقوبات واتاخد بالكلام. بعد ما طلع كلام جمال علام، هتخبي فين راسك يا هرم؟ هتروح فين؟ انت بتستعماني على رأيهم، بتستعماني يا هرم، ما تقدرش، خلاص انتهى الوضع وانتهى الكلام. ودونجا وطلع تصريح رسمي في اتحاد الكرة من يعني مش تصريح رسمي، خلينا نقول انه بعض المواقع احنا ما سمعناش بودنا، طلع تصريح اكيد ان دونجا خارج السوبر المصري. ودي المعلومة اللي انا متأكد منها، وجات لي اصلا من حوالي ساعة، ان دونجا خارج بطولة السوبر المصري بشكل واضح واكيد. طبعا هتسمعوا بقى صريخ وخناقة وزعيق وحوارات كبيرة ايام اللي جاية دي، لان بالمناسبة دونجا هو من الناس اللي بيعتمد عليهم كتير الزمالك في طريقة اللعب والدفاعية الفترة الاخيرة، وانه عدم وجوده يعني هيأثر عليهم. مع ان انا من وجهة نظري يعني ان الزمالك من الصعوبة جدا انه يقدر يكسب بيراميدز في المباراة بينهم، وان بيراميدز نسبة فوزه على الزمالك تعدي 80%. دي وجهة نظري الشخصية. فرق كبير جدا في مستوى الفريقين، فرق كبير جدا عن المستوى الفني بعناصر ده كاملة وبعناصر ده كاملة، وان بيراميدز في نهائي السوبر بنسبة كبيرة جدا الا اذا حدثت مفاجأة، وهو واردة في كرة القدم بلا شك. ولكن الحاجة اللي ما نقدرش نعديها وما نقدرش ان احنا نسكت عنها، هو يا جماعة ايه العبث ده؟ معقولة لاعب بيتم ايقافه فنعرف انه تم ايقافه عن طريق الذاكرة وانعاش الذاكرة، وان اعلامي يبدأ يتكلم فيبدأ يحصل تضارب وتناحر، والاتحاد القديم هو اللي يطلع القرار، والاتحاد الجديد يبدأ ينكر، وبعدين يطلع ورق فالاتحاد الجديد يقر، وبعدين يتم الاقرار ان اللاعب مش هيلعب السوبر. احنا فين؟ عرفتوا ازاي احنا فشلة وفاسدين؟ ما هو انت لو ما شفتش المنظر ده استحالة تشوف المنظر ده في اي حتة في العالم، في اي مكان في العالم. منظر يوريك ان احنا في بلد صعب جدا تقوم هؤلاء هم المسؤولين عن كرة القدم في مصر. الشكل ده والمنظر ده عمرك ما تشوفه، لاعب موقوف. تخيلوا، انتوا فاكرين طبعا ان الكلام ده كان هيتم مثلا؟ الزمالك ارسل بالفعل اللعيبه اللي هتسافر، والقائمه بتاعته اللي هتسافر مش قائمه اللعيبه، الناس كلها عشان يبداوا يحضروا لهم الكلام ده، ودونجا واحد فيهم وتوافق عليه. يعني كانت هتعدي عادي جدا. فانتوا تخيلوا احنا وصلنا لايه؟ ناس ما لاعب موقوف ومحدش يعرف عنهم حاجه، لاعب ما بيلعب كان هيلعب كاس السوبر
والدنيا عادي وبيس. بالمناسبه المدير خلينا نقول رئيس يعني او لجنه الكوره في الزمالك ومدير الكوره في الزمالك طلع من شويه بيان بيتكلم في ان ان العقوبه تسري على جميع البطولات، وان دونجا ما كانش موقوف الا في بطولات اللي كان الاول بينكروا ان في ايقاف من اساسه، دلوقتي بيقولوا لا ده كان الايقاف شامل جميع البطولات. يعني ايه؟ الدوري يمشي معاه والكاس يمشي معاه وبقيه البطولات تمشي معاه، مش السوبر فقط. فاقول لك منين جبت الكلام ده يا نجم؟ وبمناسبة الكلام ده، طب لو دونجا شارك في مباريات خلال ايقاف 4 مباريات، لو هي طب المباريات دي اخبارها ايه؟ وضعها ايه؟ الزمالك يعتبر خاسر فيها مثلا، ويعتبر انه نتائجه غير ما يعني بيتاخد بيها ويتعمل عقوبات بقى كبيره على الزمالك اللي شارك لاعب موقوف وكلام زي ده، ولا ايه وضعها يعني؟ عبث، عبث ما بعده عبث. واللائحه على فكره مفهومه، والقانون طالع او القرار طالع وواضح جدا، موجود في الورق اللي انا نشرته من شويه واللي اتنشر على السوشيال ميديا خلال الفتره اللي فاتت كلها. موضوع عبثي جديد. دونجا شكرا يا دونجا، هنقابلك ان شاء الله بعد سوبرين 3 كده في مباراه من مباريات السوبر، لكن السوبر الجاي اكيد انت مش موجود معانا. هتوحشنا دونجا وهتوحشنا رقصتك، باذن الله نتقابل قريب. شكرا جدا ليكم. لو عجبتك الحلقه اشترك في القناه ودوس لنا لايك. الف شكر لوجودكم معانا، ونتقابل في اقرب وقت على خير.